سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل الذنوب والآثام والخطايا ونتوب إليك. اللهم لا تدع لنا في ليلتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا شهيدا ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا ولا جريحا إلا شفيته، ولا أسيرا إلا فككت أسرا، ولا